الإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. السلام عليكم، كي راكم؟ غاية لاباس؟ اليوم جبت لكم وصفة سهلة وبنينة بزاف، مليحة الليالي تاع شهر رمضان، واللي هي التحلية بالشوكولا اللي يبغوها الصغار والكبار. التحلية هذه كما راكم تشوفوا فيها لتر تاع الحليب، 5 مغارف كبار نتاع فرينة، 3 مغارف نتاع سكر عادي، 3 مغارف كبار تاع كاكاو، و100 غرام نتاع الشوكولا بالحليب، وحدة علبة نتاع flan caramel، ومغرفة صغيرة معمرة نتاع la vanille. نبداو بسم الله. نفرغ لتر تاع الحليب. كما راكم تشوفوا انا استعملت تاع الشكاره، وانتوما النوعية اللي تحبوها استعملوها. عندي كما قلت لكم 5 مغارف كبار نتاع فرينه، 3 مغارف كبار نتاع سكر عادي، سكر حبيبات، 3 مغارف كبار كاكاو حلو ماشي مر، ونزيد عليهم مغرفه صغيرة معمره نتاع la vanille. كما راكم تشوفوا مغرفه مقبنه، تقدروا تستعملوا la vanille السائله. نخلط مليح المكونات حتى ينحلوا هذوك النواشف، الكاكاو مع السكر والفرينه، ونزيد عليهم العلبة تاع ال flan caramel، ونخلط المكونات تاوعي مليح. من بعدها نديهم فوق النار ونبقى نخلط باش ينحلوا المكونات مليح. الفرينة والسكر غادي يذوبوا بالخف، ينحلوا بالخف، بصح الكاكاو هو اللي غادي يغبنكم شوية. بقاو تخلطوا حتى ينحل. هاو بدا ينحل كما راكم تشوفوا، على خاطر الكاكاو خفيف بزاف، على ديك يقعد فوق الحليب. بقاو تخلطوا تخلطوا حتى ينحل. هاو نحل الكاكاو تاعي مع الحليب، وماذا بكم اقعدوا تخلطوا ما تحبسوش باش ما يلصق لكمش في الكاسرونه. ونخليه حتى يبدا يغلي شوية ويتقل الخليط تاعي، نقلعه مع النار ونكمل المكونات تاعي. ها هو الخليط تاعي كما راكم تشوفوا اتقل. نكمل المكونات كما قلت لكم. غادي نزيد 100 غرام نتاع الشوكولا، مادام الخليط راه حامي نزيدها ونقعد نخلط. كما راكم تشوفوا راهي غادي تذوب بالخف، راهي دابت الشوكولا تاعي. نبقى نخلط مليح مليح باش يتجانسوا كاع المكونات. الشوكولا تاعي راهي دابت كما راكم تشوفوا. غادي نجيب الاكواب تاوعي ونبدا نعمر فيهم. كما قلت لكم هذه التحلية تجي بنينه بزاف بزاف، surtout كي ديروها على بكري وتبرد مليح مليح، ويبغوها الكبار والصغار على جال البنه تاع الشوكولا. انا غادي نكمل نعمر الاكواب تاوعي وندخلهم للثلاجه يبردوا، ومن بعدها نكمل لهم التزيين. اي التحلية تاعي خليتها بردت غاية، ودروك غادي نزينها. درت معكم هذا الصوص تاع الشوكولا خاطر اللي فاتت في الفيديو تاع الطرطه. دروك انا استعملت في هذه الكمية صغيرة، استعملت 2 مغارف كبار نتاع سكر، مغرف نتاع كاكاو، 2 مغارف كبار نتاع الزيت، و2 مغارف كبار نتاع الحليب. ضربوهم مليح بال bras mixeur، وإلا جاتكم شوية ثقيلة زيدوا مغرفه نتاع الحليب. تجي بنينه بزاف هذا الصوص، تستعملوها هكا في التحلية من الفوق خير من اللي تبقاو تذوبوا في الشوكولا، هي بديل الشوكولا يعني. راني كملت كما راكم تشوفوا الصوص تاعي كاع درتها من الفوق في الاكواب تاوعي. درك نجيب شونتيي، يعني مضربه شوية تاع شونتيي، عندي كاوكاو effilé محمص مليح، وعندي حلوة تاع الشوكولا. غادي ندير تزيين بسيط، ندير كريمة الشونتيي هي الاولى، من بعدها نجيب الحلوة تاع الشوكولا هذه ندير فيها حبه حبه فوق الشونتيي، ونزيد نرشهم بالكاوكاو effilé. نكمل التزيين تاعي كما راكم تشوفوا بكل بساطة، وراني كملت معكم التحلية تاع اليوم. التحلية هذه كما قلت لكم مناسبة للسهرات نتاع شهر رمضان ان شاء الله. شوفوا كي جات روعه، جات هايلة بالبزاف. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاعي السهلة والبسيطه تاع اليوم. غادي نقدم لكم وحده تشوفوها وندوقها معكم كي جات. شوفوا كي جات خفيفة، وهذيك الصوص كي راهي متأمنوش. شوفوا كي جات، شوفوا جات بنينه بالبزاف، جات هايلة. وهذيك الصوص اللي راهي من الفوق زادتها البنه بزاف بزاف. ان شاء الله تجربوها وان شاء الله تعجبكم، ونقول لكم تبقوا على خير والى وصفه اخرى ان شاء الله. رمضان كريم.